ما تنساوش تبركوا على زر ابوني وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالنا، وبركوا على لايك الا عجبكم الفيديو ديالنا. السلام عليكم خوتي الطلبه، كيف بقيتو؟ مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، تكونوا مع هاد الكورونا، مع هاد الحجر الصحي بخير وعلى خير، ودوز هادشي في امان الله. اذا نعتذر بان تعطلت عليكم باش ننزل دوزيام فيديو، داكشي رجع يعني الكونيكسيون الى اخره. اذا في هاد البارتي هادي غنقراو لا فيرمونطاسيون على لي بيو رياكتور او لي فيرمونتور. اذا اول حاجه غنبداو سي كوا لا فيرمونطاسيون. اذا لا فيرمونطاسيون ان بروسيدي بيولوجيك utilisant la culture en masse de micro-organismes aérobés ou anaérobés. On a tout processus biologique survenant en absence d'oxygène qui se met fermentation. On a dégradation des aliments. Et dans la fermentation, il y a une dégradation des aliments. Et dans ce sens, un substrat organique comme un donneur et accepteur d'électrons, ou souvent, يعني غالبا تكون المنتوج ولا البرودوي هو l'accepteur final ديال les électrons. إذا لا رياكسيون ديال لا فيرمونطاسيون كتكتب على الشكل التالي ولا الصيغه التاليه. عندنا لو سبسترا اورغانيك، عندنا لا سوش ميكروبيان، وعندنا لو برودوي بلس لو CO2. إذا باغ اكزومبل عندنا لا فيرمونطاسيون الكوليك، تنستعملو لو سكر كوم ان دونور، كوم ان سبسترا، عفوا كوم سبسترا. عندنا لا زيموموناس، إذا هنايا عندي لو سوش بكتيريا اللي كيدخلوا في لا فيرمونطاسيون الكوليك، وكيعطيونا لو برودوي اللي هو ليتانول بلس لو CO2. غادي نمشيو لا دوزيام فيرمونطاسيون هي لا فيرمونطاسيون لاكتيك. إذا لا فيرمونطاسيون لاكتيك كاينين دو تيب، كاين اومو فيرمونطاسيون وكاين ليتيرو فيرمونطاسيون. شنو الفرق ما بين اومو فيرمونطاسيون و هيتيرو فيرمونطاسيون؟ الفرق ما بيناتهم في لي برودوي. اومو فيرمونطاسيون كتعطيني برودوي واحد، هيتيرو فيرمونطاسيون كتعطيني جوج ديال لي برودوي مختلفين. مثلا انا غادي نستعمل اللاكتوز اللي قلنا فيرمونطاسيون لاكتيك، غنستعملو ستريبتوكوكوس. هاد ستريبتوكوكوس غتعطينا لاستيد لاكتيك. الا خدينا ليكزومبل الثاني ديال ليتيرو فيرمونطاسيون تنستعملو لا سبسترا اللي هو اللاكتوز. بالنسبه للبكتيري لوكونوستوك هما البكتيري اللي كتخدم فيها، كتعطيني كوم دو برودوي اسيد لاكتيك بلس ايثانول زائد CO2 اللي هذا تسمات هيتيرو فيرمونطاسيون، لحقاش عندها بزاف ديال البرودوي، ما كتعطيناش برودوي واحد. وغادي نمشيو بالنسبه لي فيرمونطاسيون بيوتوريك. اذا فيرمونطاسيون بيوتوريك كتجي الاسم ديالها على البرودوي اللي كتعطينا، تعطينا الاسيد بيوتوريك. مثلا نهضروا على اللاكتيك، فيرمونطاسيون لاكتيك تعطينا الاسيد لاكتيك. وكان في الالكوليك يعني الايثانول هو الالكول. اذا راه التسميه ديال الفيرمونطاسيون كتجي على التسميه على البرودوي اللي كاين. اذا بيوتوريك هنا كنستعملوا لو سكر كوم ان سبسترا، كنستعملوا لو كلوستروديوم اللي هي البكتيري، تعطينا الاسيد بيوتوريك. كاين فيرمونطاسيون اسيد ميكس، يعني اسيد ميكس يعني فيها بزاف مخلطه، كتكون فيها لو سكر، تكون فيها السكر هو السبسترا. مثلا اكزومبل اشيرشيا كولي اللي تدير لنا ديغراداسيون ديال هاد لا سكر هذا باش تعطينا كوم ان برودوي ليتانول بلس لاسيتون بلس لاكتاك بلس سكسونات بلس الفيماغات بلس CO2 اللي هذا تسمات اسيد ميكس، يعني فيها بزاف ديال لي برودوي. وكندوزو لي فيرمونطاسيون اللي قلت لكم بروبانويك، هي فيرمونطاسيون وحده اخرى، يعني غتعطيني من الاسم اللي غنعرفها تعطيني اسيد بروبانويك. اذا تيكون لو سكر باغ لو سكر تتكون عندنا الكلوستروديوم لي بكتيري، تعطينا اسيد بروبانويك بلس لو CO2. اذا لا فيرمونطاسيون ضروري خصها سورس ملي كتجيب لنا الماكله اللي السبسترا تكون اورغانيك. خصنا البكتيري. اذا البكتيري كتعمل على الديغراداسيون ديال هاد السبسترا باش تعطينا واحد البرودوي اللي احنا كنقلبوا عليه باغيين ننتجوه بلس لو CO2. اذا غادي نقلبوا دابا سي كوا ان بيو رياكتور. اذا البيو رياكتور عنده جوج تسميات، يا اما غنسميوه بيو رياكتور ولا فيرمونتور. اذا كما كتشوفوا في الصوره هادو هما لي بيو رياكتور او لي فيرمونتور. اذا شنو هو كتعريف؟ هو ان اباراي دون لاكيل اي رياليزي لو كرواسونس دي ميكرو اورغانيزم. اذا هي واحد الماكينه اللي كتخلينا نديرو لو كرواسونس ديال لي ميكرو اورغانيزم. شرط اساسي
في البيو رياكتور ولا في الفيرمونتور يكونوا الخدمه فيهم في لي كونديسيون اسيبتيك، يعني مي كنبغي نريكوبيري البرودوي، مي كنبغي اديسيوني دي زيليمون نوتريتيف، يعني نضيف دي زيليمون نوتريتيف، مي كنبغي ندير ليشونتيوناج، يعني كنهز واحد ليشونتيون تنشوف شنو هو البرودوي ديالو داكشي مزيان ولا ما مزيانش. لا سيرفيونس ديال الفيرمونتاسيون، يعني المتابعه ديال هاد لي فيرمونتاسيون خصها تكون ضروريه في لي كونديسيون اسيبتيك. شمال كونديسيون اسيبتيك يعني ستيريليزي، يعني ما كايناش لانفيكسيون. الا كانت لانفيكسيون راه كلشي غادي ديالنا. ضروري خص المليو يكون ايغيي، يكون مهاوي. اجيستيو لي بي هاش كونديسيون شيميك فيزيك اللي كنا قرينا يكونوا مضبوطين، يكون الميليو ايغيي، يكون الميليو بيان اجيتي الى اخره. دابا نشوفوا هاد المسائل هادي. اذا هاد البيو رياكتور كما كتشوفوا ديما ليي باغ ان اورديناتور. هاد الاورديناتور هذا هو شنو هو هذا تعطينا دي زانفورماسيون اللي كتجينا من لي سوند اللي كيميزوريو لا بيوماس ميكروبيان، لو كونسونطراسيون دي ديريفي ميتابوليك، لو بي اش، لو كومبوزيسيون دو غاز اونتري و سورتي، كلشي يعني كيديروا العالم. اذا هما اللي كياسيريو لنا هاد لا فيرمونتاسيون باغ ان اورديناتور. اذا من الخاصيات ديال لي بيورياكتور، هاد لي بيورياكتور تيتكاركتيريزاو باغ اون ريزيستانس ميكانيك اي شيميك، ما معنى انهم ما كيتعرضوش للصدى يعني وكيتحملوا الضغط، ويمكننا نصيبوهم بزاف باش يكونوا القياس ديال الفوليوم ديالهم صغير بحال اللي كتشوفوا هنايا في الصوره. يعني هادو غير مخباريين، اما الاندستريال تيكونوا بالانوكس مصوبين بالانوكس بحال اللي شفنا في الصوره اللي كانت قبيلاتي. اذا هذا هو الموديل ديال ان بيو رياكتور. اذا بيو رياكتور فيه واحد الموتور، هذا الموتور الرول ديالو تيدير لنا لاجيتاسيون. اذا هاد لاجيتاسيون عندي هاد الفرفارات عندي هنايا، هاد الفرفارات تيختلفوا والاختلاف ديالهم كيتبدل في المونتور. اذا ما عنديش هاد الشكل راه فيهم ثلاثه ديال الفرفارات، كاينه اللي تكون فيها وحده، كاينه اللي فيها جوج، كاينه اللي فيها ثلاثه، كاينه الشكل الفرفاره كيختلف، الاشكال الفلفلات تختلف، يعني عندهم اشكال مختلفه، وهكا كيتبدل الفيرمونتور. وغادي ندوزو للشمال اللي عندنا في البوليكون. اذا كما تشوفوا ضروري عندنا لي سوند. هاد لي سوند هادو تيخدموا لنا على الميزور ديال الاكسجين ديال البي هاش. عندي الموتور اللي كيخدم ليا باش يدور ليا السوليسيون ديالنا كدور باش تبقى مخلطه. عندنا واحد لو تويو ديال ليشونتيوناج، ناخذوا ليشونتيون. عندنا البلاصه ملي كيدخل الهواء وتتكون فيلتري، يعني باش يدخل الهواء نقي. عندنا البلاصه ملي كيكون دخل لو باش يدير لنا الغوفخواديسمون، يعني باش يبرد لنا. علاش يبرد لنا؟ باش يحطنا على واحد لا طومبيراتور ديالنا. عندنا البلاصه ملي كنديروا الفيدونج. اذا هذا هو لا فيرمونتور ولا لو بيو رياكتور. اذا لو ميو دو كولتور برانسيب، يعني اولا حنا باش نهتموا بالمجال الصناعي خصنا نقلبوا على يعني على السورس يكون بواحد الثمن ضعيف، وحبذا لو كان يعني دي شيء يعني يزبل الناس سيبوه ما بقى عندهم يديروا به. اذا عندنا لو سورس اللي تنقلبوا فيه على الكربون انرجي. عندنا مثلا البوتيت لي، عندنا الديشي اغريكول كنجمعوا ديك الزبد الاغريكول. اذا بالنسبه للبرودوي ازوتي غنستعملوا الفارين الصوجا، غنستعملوا الديشي داباتوار، غنستعملوا الان اتش 3 النيترات، غنستعملوا الفيناس. بالنسبه الا بغيت ناخذ سورس فيه الفيتامين تنستخدم دي برودوي فيجيتو اي انيمو. الا كان لو فير ولا لي ليغو اليمون كناخذ لي ديريفي شيميك انورغانيك. وكان اونتي موس ناخذ الكول السيليكون والويل فيجيتال. اذا هادو هما لي سورس والماتيير بروت اللي كنستعملوهم باش ناخذوا هاد لي سورس ديالنا باش نديرو فيرمونطاسيون. اذا concernant la conception des bioréacteurs, la conception d'un bioréacteur contribue à un bon transfert de matière entre les cellules et le milieu de culture. C'est un bon transfert de la matière entre les cellules ou le milieu de الزرع. Un bon transfert d'oxygène. يعني ضروري خصها تكون الاكسجين. دابا نقول لكم حتى شنو هو الدور ديال الاكسجين. اذا البروسيسوس aérobie facilite le transport، يعني تسهل الترانسفور دو شالور دو لو ميليو فير لي سيلول، يعني كيدوز الحراره من الميليو لي سيلول، وهو اللي كيعطينا
الديبي ديال البروسيسوس دو فيرمونتاسيون وكنوليو نديرو لاكس depuis les cellules vers l'extérieur كتسمى هنايا une réaction exothermique يعني à l'extérieur كتخرج الحرارة الخارجية عندك l'évolution de la quantité de la chaleur à évacuer de la bioréacteur vers l'extérieur est une importance primordiale يعني عندها واحد الأهمية كبيرة ديال ديك الحرارة اللي كتخرج على البيورياكتور. إذا les différents paramètres qui interagissent au cours de la fermentation عندني l'apport du substrat et des réactifs ضروري خص يكون السبسترا ولا رياكتيف اللي كيخليونا يفافوريزيونا لو ديفلوبمون ديال لي ميكرو اورغانيزم وهذه انفلونس لو كومبورتمون سينيتيك اللي كيأثروا لينا على لو كومبورتمون سينيتيك دو لا بوبولاسيون ميكروبيان. اذا بور ريبارتي لو ميكرو اورغانيزم دو فاسون هوموجين ضروري خصني الاكسجين خصني التمبيراتور اوبتيمال وخصني لي مويان اديكوات دو ترانسفير يعني هي لاجيتاسيون ولا ايرياسيون او ايريون يعني خصنا التهويه والحركيه. اذا بالنسبه لهذا الشيما هذا مهم هو اللي كيحط الاستاذ في الامتحان. دونك ce schéma là représente des bases microbiologiques des bioréacteurs. إذا عندي لو ميليو دو كولتور فيه لي رياكتيف بلس لو سبسترا. إذا هاد لو ميليو تكون عنده واحد لي كاركتيرستيك ريولوجيك اي شيميك. هاد اللي هو ريولوجيك كنعني بها لا ديفورماسيون اي l'écoulement. Chimique, يعني la température, le pH et l'autre. Donc, on dit le pH, la température, le CL, c'est la concentration de l'oxygène de son dans la phase liquide. On dit le delta, ça se met à la tension superficielle. On dit le nu, ça se met à la viscosité dynamique. Et donc, les deux caractéristiques qui تغيروا. mais كيبداو يتغيروا تيأثروا لنا على لو ترانسفير حيت لو ترانسفير ما تيبقاش يتم بنفس الطريقه. اذا علاش ما تيبقاش يتم بنفس الطريقه؟ لان حيت لي كونديسيون ريولوجيك اي شيميك تبدلات. لهذا خصنا حتى حنا نبدلوا في الموداليتي دو فونكسيونمون يعني بروسيس داجيتاسيون دو بيدار داجو دو سبسترا دي رياكتيف الى اخره. دونك هاد لي ترانسفير هادو اللي كيمثلوا لنا لو ديبي دايرياسيون اللي هي كا سا ديبي دايرياسيون. Le KLA, le coefficient volumétrique de transfert. Le KT, le coefficient d'échange thermique. Maintenant, le V, ça c'est le volume de culture. N, ça c'est la vitesse de rotation. Donc, les conditions ou les caractéristiques rhéologiques, هما براسهم اللي كيعطيونا على لا سينيتيك باش خصنا هاد لا سينيتيك ديما تكون اوبتيمال. اذا هاد لا سينيتيك اللي كتدخل فيها لا فيتاس دو كونسوماسيون ديال لو سبسترا اللي هو لو ار اس، لو فيتاس دو برودكسيون دو لا بيوماس اللي هو لو ار اكس، وعندنا لا فيتاس دو كونسوماسيون دوكسيجين اللي هو لو ار او باش تعطيونا واحد لو ار بي هو لو فيتاس دو برودكسيون دو ميتابوليت. وفي التالي هادشي كله كنطلق منين من الاكس اللي هو لو بيوماس باش تعطيني واحد لو برودوي فينال هنايا اللي كنريكولتيه في التالي ديالي. اذا هاد البارتيات تنكونوا ساليناها وغادي الفيديو الثاني غادي يتحدث على لي موداليتي ديال الفيرمونطاسيون يعني الفيرمونطاسيون كونتيني والديس كونتيني. شنو الفرق ما بيناتهم، شنو هي المميزات وشنو هي العيوب ديال كل واحد فيهم. غنحاول نديرو بخلاصه وغادي نهضر في التالي على لي برودوي ديال الفيرمونطاسيون باش غنكون سلس معكم دروس وغادي ندوزو ديك الساعه للتصحيح ديال الامتحانات والتدريبات. السلام عليكم.